هلو هلو بنات، شلونكم؟ شخباركم حبايبي؟ وكان ارجع لكم بفيديو جديد، ارجع لكم ب vlog جديد. اليوم اول يوم الي، يوم 1/2 ينزل هذا الفيديو، اول فيديو بالقناة. شلونكم بنات؟ شخباركم حبايبي؟ مشتاقة اني كلش هواي. صار شقد من غايبة عنكم بنات، سنتين او 3 بعد غياب. اليوم اول فيديو ينزل بالقناة. بنات، اريد متابعتكم، اريد تخلون لايكاتكم للصفحة حبايبي، محتاجة دعمكم اني كلش هواي بنات. من بعد سنتين او 3 رجعت لكم بشي جديد حبايبي. اليوم اني صاحبة متجر، صاحبة page. ال page متنوع، ال page يعني أحذية تكرمون بأنواعها، بملابس الأطفال، دراعات نسائية، الإكسسوارات، المنزلي. ال page كلش كلش متوفر بيه بنات. أريدن تخلون ملايكاتكم، متابعتكم للقناة التيك توك حبايبي. أني دائما أفتح بيها بث، ال live يكون بنات من الساعة 1:30 الظهر للساعة 4، 3، 2:30 ينتهي، وأحيانا بنات ورا صلاة العشاء أني أيضا أفتح live. طبعا بنات أني كلش ناسية الفيديو، العفو، اليوتيوب يحتاج تصوير بالعرض، وأني هذا الفيديو كاملة ونهايته مصورة بالطول. شلون أتعود وشلون ألتزم ما أعرف، وإن شاء الله ألتزم وأصور لكم بالعرض، العفو، أصور لكم الفيديوهات بأوقاتها وأنزلها لكم، وأيضا أنشر لكم بنات ال live، أنشر لكم وأني فاتحة live، أنزل لكم فيديو أخليكم تستمتعون وياي بهاي اللحظة اللي ما عندهم يوتيوب بنات. أيضا هنا أنا أخلي لكم رقم الحجز على مود اللي يريد يحجز، موجود أيضا على اليوتيوب الحجز، تقدرون تدخلون واتساب وتتممون حجز، يعني أقدر أدخلكم بال group أو أنشر لكم على الحالة أو أدزلكم صور معينة للقطع اللي تردوها. هنا بنات وأنا جاي أجهز طلبات، حبيت أسوي لكم vlog يجي بيه تنظيف، غسل ملابس، مسواق الشهري شلون أقسمه، وأني شلون أنظف الغرفة، غرفتي أني ويا عيالي أكيد قاعدة، وشلون إنه مثلا بنات أجهز طلبيات الزبونات، وأشوفكم القطع اللي تخبل. القطع بنات quality 100%، وأسعارهن اللي يحبه قلبكم أكيد. يعني بنات نجي لموضوع الأحذية، إذا توصل لكم قطعة من الأحذية بدون إنه قطعة الدبان مالتها يابس ومو طبية، مرجوعة بيد المندوب. الحلو بالبضاعة اللي عندي بنات أجيبها، بصح هي تكون عليها غالية، بس ما راح أبيعها عليكم بنفس اللي يكون، يعني شلون مثلا أقول لكم إنه أغليها عليكم حتى إنه أحصل ربح زيادة، لا، أكو ناس ما عندها، فأقدر هذا الموضوع وأبيعها بأسعار مناسبة واللي يحبه قلبكم. بنات، شو تقولون؟ هيج فيديوهات، هيج فلوقات حلوة بيها، فلوقات تكون متنوعة، بيها تنظيف البيت، بيها تفريز وتقسيم المسواق، بيها تجهيز الطلبات، بيها استلام طلبية، وأشوفكم أيضا القطع اللي موجودة عندي حبايبي. راح أخلي لكم صورة التيك توك على مود إنه تتابعون الصفحة، واللي ما عنده تيك توك أيضا متوفر انستغرام، واللي ما عنده انستغرام متوفر اليوتيوب، من ورا اليوتيوب تجون على الواتساب وتتممون حجز نفس ما شرحت لكم بالبداية. بنات، هاي، العفو، قناة التيك توك موجود الرقم بال bio، تاخذون الرقم وتدخلون على الواتساب، وأيضا هذا user الانستغرام. شوفولي جمال القطعة بنات، شوفولي ال quality. تجنن تجنن حرفيا بنات. تابعوا الصفحة، مو تنسون بنات، أريد متابعة، أريد like حبايبي، صعدولي الفيديو، وأيضا تابعوا التيك توك. هذا وحش متخفي يمي شوية، جاي يحاول انه يطلع صوته بالفيديو. بنات حبايبي، هاي شنو؟ نحكي لو لا؟ اي، المهم بنات، فيديو قصير لطيف، متابعة للصفحة، like حبايبي، bye bye.